مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنقوم بدراسة الجملة، أي la production des phrases françaises، أي كيفية تركيب الجمل في اللغة الفرنسية. الدرس 29، وهو تكملة للدروس السابقة، أي الدروس التي تهتم بدراسة الجملة، كيف يمكن تكوين الجملة، وهي ما هي الكلمات التي يمكن أن نستعملها في الجمل. واليوم سنقوم بربط بين الجملتين أو بتركيب جملة واحدة عن طريق كلمات متداولة كثيرا في اللغة الفرنسية. وإن تابعت معي هذه السلسلة من الدروس ستجد أنني في كل درس أقوم باستعمال كلمات خاصة لتركيب الجمل. وسنبدأ الدرس على بركة الله. سنبدأ بكلمة car. أولا car وتعني لأن، وسأكتب الجملة الخاصة بهذه الكلمة. En général, je ne le crois pas car il ne dit que rarement la vérité. En général هي بشكل عام. Je ne le crois pas لا أصدقه أو لا أصدق كلامه. car لأن ولكن il ne dit que لأنه لا يقول الحقيقة غالبا، أو نادرا ما يقول الحقيقة. سأكتب الترجمة بشكل عام. أنا لا أصدقه لأنه نادرا ما يقول الحقيقة. لأنه هنا هي كار. بشكل عام أنا لا أصدقه لأنه نادرا ما يقول الحقيقة. سأمر إلى الكلمة الثانية، وهي si bien que، أو التعبير الثاني si bien que، وهو لذلك. سأكتب الجملة الخاصة ب si bien que. Je redoute la chaleur si bien que je pars en vacances plutôt en hiver. Je redoute la chaleur si bien que je pars en vacances plutôt en hiver. يعني je redoute هي أنا ترهبني أو أنا أكره بشدة. أنا أرهب أو أكره بشدة. la chaleur الحرارة. si bien que لذلك. je pars en vacances لذلك أذهب في عطلة. plutôt بالأحرى en hiver دائما أذهب في en hiver. plutôt تعني بالأحرى. أنا ترهبني الحرارة لذلك أذهب في إجازة بالأحرى في فصل الصيف، في فصل الشتاء. يعني si bien que تعني لذلك، وأيضا plutôt تعني بالأحرى. سأمر إلى الكلمة الثالثة، وهي quoique. ثالثا quoique سأستعمل الجملة الخاصة بquoique. j'aime le cinéma quoique je préfère le théâtre. j'aime le cinéma quoique je préfère le théâtre. أحب السينما مع أنني. quoique تعني مع أنني. أفضل le théâtre. j'aime le cinéma quoique je préfère le théâtre. سأكتب الترجمة. أنا أحب السينما
مع أنني أفضل المسرح. أنا أحب السينما مع أنني أفضل المسرح. J'aime le cinéma quoique je préfère le théâtre. quoique تعني مع أنني. سأمر إلى الكلمة الرابعة أو التعبير الرابع. On un mot وتكتب en un mot. en un mot. وسأكتب التعبير الخاص وسأكتب الجملة الخاصة بهذا التعبير. Vraiment, tu exagères. En un mot, tu es un enfant difficile. Vraiment, حقا, tu exagères. Tu exagères. أنت تبالغ مثلا. En un mot, في كلمة واحدة, tu es un enfant difficile. سأكتب الترجمة. حقا كنت تبالغ في كلمة واحدة، أو سأقول هذا في كلمة واحدة. كنت طفلا صعبا. هنا أنت تبالغ. حقا أنت تبالغ في كلمة واحدة. كنت طفلا صعبا. Vraiment حقا tu exagères. أنت تبالغ. en un mot في كلمة واحدة، أو أقولها في كلمة واحدة. tu es un enfant difficile. حقا أنت تبالغ في أقولها في كلمة واحدة أو في كلمة واحدة. كنت طفلا صعبا. en un mot في كلمة واحدة. سأمر إلى التعبير الخامس وهو en plus. en plus أي بالإضافة إلى ذلك أو بالإضافة. سأكتب الجملة الخاصة بهذا التعبير. non seulement elle étudie sa leçon, mais en plus elle écoute de la musique. Non seulement elle étudie sa leçon, mais en plus elle écoute de la musique. Non seulement ليس فقط elle étudie sa leçon يقرأ درسه, mais en plus ولكن بالإضافة إلى ذلك. en plus هي بالإضافة إلى ذلك. elle écoute de la musique. سأكتب الجملة. ليس فقط يقرأ درسه ولكن بالإضافة إلى ذلك يسمع إلى الموسيقى. ليس فقط يقرأ درسه ولكن بالإضافة إلى ذلك يسمع الموسيقى. بالإضافة إلى ذلك هي en plus. بالإضافة إلى ذلك هي en plus. سأمر إلى التعبير السادس وهو parce que. parce que تعني لأنه. parce que تعني لأنه. سأكتب الجملة الخاصة بهذا التعبير وسأضع parce que في وسط الجملة. L'enfant pleure parce qu'il a perdu son jouet. L'enfant pleure parce qu'il a perdu son jouet. L'enfant pleure. الطفل والenfant يبكي pleure لأنه parce que. نقول parce que تعني لأنه. il a perdu خسر لعبته أو لعبة له. سأكتب الجملة أو سأكتب الترجمة. يبكي الطفل لأنه خسر لعبة له. يبكي الطفل لأنه خسر لعبة له. سأمر إلى التعبير السابع. c'est pourquoi. c'est pourquoi وتعني لذلك. c'est pourquoi وتعني لذلك. وسأكتب الجملة الخاصة ب c'est pourquoi. L'enfant a perdu son jouet. C'est pourquoi elle pleure. c'est pourquoi elle pleure.
l'enfant طفل a perdu فقد son jouet لعبته. c'est pourquoi هنا c'est pourquoi تعني لذلك il pleure. عكست ستلاحظون أن الجملة عكستها. l'enfant pleure parce qu'il a perdu son jouet. l'enfant a perdu son jouet c'est pourquoi il pleure. هنا استعملت parce que وهنا استعملت c'est pourquoi لتلاحظوا الفرق. سأكتب الترجمة. فقد الطفل لعبته لذلك يبكي. سأمر إلى الكلمة الثامنة وهي اي أهت هنا فقط أضفتها ليكون في معلوماتكم أنها هي أيضا من وسائل الربط المهمة، من وسائل الربط بين الجمل والكلمات. مثلا il mange une pomme et une orange، وتعني وتستعمل كثيرا، وهي واو العطف لإضافة كلمة على كلمة أو جملة على جملة. il mange une pomme et une orange، يعني يأكل تفاحة وبرتقالة، يأكل تفاحة وبرتقالة. سأمر إلى التعبير التاسع bien que، وهي تعني على الرغم من. bien qu'il soit jeune, cet adolescent est sérieux. على الرغم من أنه صغير هذا المراهق جدي. bien que تعني على الرغم، qu'il soit jeune على الرغم من أنه صغير، jeune صغير، cet adolescent هذا المراهق جدي et sérieux. sérieux جدي للمذكر، وسيريوز جدية للمؤنث féminin. سأقوم بذكر الكلمات التي استعملتها في إيجاز. أولا car، وتعني لأنه. en général je ne le crois pas car il ne dit que rarement la vérité. بشكل عام أنا لا أصدقه لأنه نادرا ما يقول الحقيقة. car تستعمل هنا لأنه. c'est bien que، وتعني لذلك. plutôt تعني بالأحرى أو بالأولى، بالأحرى أو بالأولى. quoique تعني مع أنني. quoique j'aime le cinéma quoique je préfère le théâtre. أنا أحب السينما مع أنني أفضل المسرح. en un mot في كلمة واحدة. vraiment tu exagères. en un mot tu es un enfant difficile. حقا كنت تبالغ. حقا كنت تبالغ. في كلمة واحدة كنت طفلا صعبا. سأصحح هذا. en plus، non seulement en plus تعني بالإضافة إلى ذلك. non seulement il étudie sa leçon mais en plus il écoute de la musique. ليس فقط يقرأ درسه ولكنه بالإضافة إلى ذلك يستمع إلى الموسيقى. parce que l'enfant pleure parce qu'il a perdu son jouet. يبكي الطفل لأنه خسر لعبة له. c'est pourquoi l'enfant a perdu son jouet. c'est pourquoi il pleure. فقد الطفل لعبته لذلك يبكي الآن. et il mange une pomme et une orange. يأكل تفاحة وبرتقالة. bien qu'il soit jeune cet adolescent c'est sérieux على الرغم من أنه صغير هذا المراهق جدي. ستجدون أخطاء إملائية كما أنكم شاهدتم أنني أضفت الرقم 5 وفي جملة أخرى أضفت الرقم 7 لأنني حاولت أن أرقمهم وبعد ذلك مسحت كل الترقيمات وبقيت هاتين الجملتين مرقمتين. مشاهدينا الكرام أشكركم على تتبعكم لهذا الدرس وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس. وهذا الدرس كان بهذه السلسلة من الدروس التي أستعمل فيها تعابير وجمل
لصياغة كلمة أو لتركيب الجمل، أو لصياغة الجمل، أو للربط بين الكلمات أو الجمل. فهذا تحت طلب عدد كبير تحت طلب عدد كبير من المشاهدين. سأكمل السلسلة إن شاء الله لأنتهي من جميع كلمات الربط، les mots de conjonction أو les mots de liaison. جميع كلمات الربط سأذكرها في هذه الفيديوهات لتستطيعوا تركيب الجمل، ويستطيع الشخص عندما يرى جميع الفيديوهات أن يركب الجمل، وأن يستطيع أن ينتج مثلا حوار أو فقرة باراجراف أو شيء من هذا القبيل. وشكرا لكم على تتبعكم، وأطلب منكم مشاهدين الكرام فضلا لا أمرا المشاركة في القناة والضغط على جيم والتعليق. وشكرا وإلى اللقاء.